السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة الفيديو بتاعنا جميل جدا جدا جدا، وإن شاء الله تستفيدوا منه كتير. وهو طريقة تنبيت الفول المدم اللي هو الفول دوت ننبته يبقى فول نابت. وإن شاء الله هنعمل مع بعض طريقة ليه جميلة جدا جدا في تسويته، يعني هننبته مع بعض وهنسويه بطريقة حلوة قوي. ده زي ما انتم شايفين كده الفول بتاعنا. ده حوالي نص كيلو زي ما انتم شايفين. هنغسله، بس انا حابه اوريكم. بصوا، الاول بنشيل منه لو اي فوله كده زي ما انتم شايفين كده. فوله مثلا، لا دي كويسه. بصوا، فوله صغنونه زي دي كده ممكن نشيلها ساعات، يعني ننقيه. ساعات بيبقى فيه فول بصوا زي دي كده، اي فوله سودا شويه غامقه نشيلها، لان الفول عامه النابت بنبقى عايزين نجيب الفول الابيض اللي هو اصلا بيبقى لونه ابيض، يعني عشان الفوله يبقى شكلها حلو في التنبيت كده. فزي ما انتم شايفين اهو، هنشيل اي فوله غامقه نشيلها ونمسكه ونغسله. انا بس هعمل الخطوه دي مش معاكم علشان ما اخدش بس وقت في الفيديو. هغسله كويس قوي وهحط عليه ميه، هغطيه بالميه لمده 24 ساعه بالظبط. يعني انا مثلا دلوقتي المغرب هبله كده زي ما انتم شايفين، وهاجي بعد تاني يوم نفس ميعاد المغرب وهشيل منه الميه وهنشوف هنعمل فيه ايه. الاول انا هغسله وزي ما قلت لكم هغطيه بالميه. وده كان شكل الفول بتاعنا بعد مرور 24 ساعه زي ما قلت لكم. شايفين شكله بقى عامل ازاي اهو. بصوا الفوله ما شاء الله بقت عامله ازاي لما قعدت 24 ساعه في الميه. الفول البيضه، لان احنا طبعا نقيناه وغسلناه ونضفناه وخدنا الفول الابيض. زي ما بقول لكم بننبت دايما الفول الابيض عشان يبقى طعمه حلو. يا دي والله ما فيهاش اي حاجه. خلاص ده الفول بتاعنا اهو. انا حطيته 24 ساعه زي ما انتم شايفين كده. هعمل ايه بقى بعد ال 24 ساعه؟ طبعا الميه دي مش هي اللي انا كنت حاطاه فيها، ده هو شرب الميه، وانا كنت كل شويه ازوده. كل ما يشرب الميه بتاعته ازوده لحد ما بقى خلاص اكتفى بالميه. يعني شوفوا ده دليل ان هو خلاص اكتفى. كل ما يبقى عايز ميه تزودي له، كل ما تلاقيه شرب الميه عشان يكبر وينتفش كده حطي له ميه تاني لحد ما تلاقي الميه كده زي ما انت شايفه مش محتاجه خلاص، ما بيشربهاش، يبقى هو اكتفى بالميه خلاص، مش هيشرب ميه تاني. وده بقى المقاس اللي هيوصل له خلاص. هنعمل ايه؟ هروح بقى واخداه مصفياه اهو. هحط غطا كده واصفي منه الميه اهو لمده يومين اتنين بس. يومين اتنين بالظبط. هعمل ايه؟ هشطفه كل ساعتين كده، كل ساعتين اشطفه بالميه واغطيه وادلق الميه من عليه. زي ما انتم شايفين كل ساعتين اشطفه بالميه وارجع ادلق الميه من عليه. يعني انا مش عايزاه يقعد في الميه عايم في الميه، لا، انا عايزاه يبقى قاعد كده بس كل شويه بنديه بالميه علشان يبتدي ايه ينبت ويطلع الودنه بتاعته اللي بتطلع من الجنب. وخلاص كده الفول اتنبت معانا. وحابه اقول لكم ده شكل الفول بعد ما اتنبت. وبصوا دي شكل الودنه اللي انا بقول لكم عليها. طبعا قعد يومين بغير عليه زي ما قلت لكم الميه، اشطفه بالميه واغطيه كل ساعتين. ده شكل الفوله بتاعتنا، وانا مش عايزه الودنه تطول اكتر من كده. ويا ريتها كمان، يعني على فكره هي كانت ممكن تقعد يوم واحد، يعني يوم واحد كانت نبتت تنبيته صغنونه. بصوا زي دي كده، شايفين الفوله دي اهو، هقرب عليها. بصوا شايفين الودنه الصغنونه دي؟ هو انا كنت عايزه المقاس ده. ده كان تاني يوم على طول. بس انا سبته يومين لاني بصراحه ما كنتش عايزه اعمله تاني يوم، كان عندي غدا فما ما عملتهوش. فطبعا وصل لما بقى بالطريقه دي. يعني انا ما حبسي ان الودنه تطول بالطريقه دي. ليه؟ هتقولوا لي ايه الفرق مثلا بين الودنه دي والودنه دي الصغنونه دي او دي مثلا؟ ايه الفرق؟ الفرق ان الزرعه دي، الودنه اللي احنا بنقول عليها ودنه دي الزرعه اللي طالعه من الفول بتتغذى على الفوله. يعني لو كنت انا قعدتها وعماله اشطف في الميه واديها ميه كانت هتقعد برضو هتطول خالص وبعد كده هتزرع.
فكانت بتتغذى الودنه دي، بتتغذى من الفوله. هتلاقي الفوله بعد كده كل شويه تضمر، الودنه تكبر والفوله تضمر وتصغر، لان هي بتتغذى عليها. واحنا مش عايزين كده، احنا عايزين الفوله تفضل كده يعني باللحمه اللي جواها كده، زي ما انتم شايفين الفوله اهو. بصوا لما اقشرها، شايفين الفوله عامله ازاي؟ احنا عايزين الفوله كده. الفوله كانت هنقعد نغير نقعدها، الودنه هتطول اكتر من كده، هتلاقوا الفولايه ما بقتش بالشكل دوت، هتلاقوها عماله تضمر وتصغر، واحنا مش عايزين كده طبعا. خلاص زي ما احنا شايفين. هنعمل ايه بقى؟ يلا نعمله مع بعض، وهوريكم طريقه حلوه قوي تعملي بيه الفول النابت. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو حله كده على البوتاجاز، وهدلق فيها الفول النابت بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شكله جميل ازاي؟ الطبيعي. انا بس حبيت اقول لكم حاجه كمان، زي ما انا وريتكم الفول اتنبت اهو، من غير بقى ولا شاشه ولا الحاجات اللي في ناس بينبتوا ويقعدوا يحطوها في شاشه ويغطوا الشاشه ويبلوا الشاشه، لا من غير حاجه خالص والله. وكمان يوم واحد يعني مش يومين كان الفول يتعمل ويتاكل ويبقى جميل كده بالشكل ده. ما كانش لازم يعني كمان يومين. هنعمل ايه بقى؟ هنديله تشويحه. احنا عارفين ان الفول النابت حتى دايما في المثل يقول دي عامله زي شوربه الفول النابت، يعني شويه خفيفه كده، وبيعملوها للعيانين علشان مش ما فيهاش نسبه دسامه. لا احنا طبعا الحمد لله مش عيانين، وعايزين نعمل فيها نسبه دسامه كده وطعامها شويه. فهنعمل ايه؟ هنشوح الفول النابت معانا تشويحه حلوه كده. هنحط الفول زي ما احنا شفناه في الحله على الناشف، وهنحط المكونات دي. المكونات هنا معايا بصله متقطعه 4/4، نص جزرايه متقطعه برضو زي ما انتم شايفين كده اربع، طماطمايه متقطعه 4/4، ودي توم. بصوا انا طبعا لو كان عندك توم صحيح يفضل تحطي فصين 3، لان انا للاسف ما عنديش توم صحيح، فحطيت التوم اللي هو اللي انا عاملاه في الكبه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونسيت اقول لكم دي قطعه زبده. بصوا اهي، زبده صغنونه قوي اهي. دي هنزل بيهم على الفول بتاعي كده، وهديهم تشويحه حلوه. التشويحه دي بتفرق يا جماعه جدا في شوربه الفول النابت. يعني الفول النابت احنا مش القصد ان احنا نعمل فول نابت فول ونسلقه في ميه وخلاص وشويه ملح وكمون وخلاص على كده، لا احنا عايزين نحس بطعم الفول النابت يبقى جميل معانا وطعمه حلو. فزي ما احنا شايفين هنديله تقليبه كده تشويحه، وبصله وطماطمايه وجزرايه وفصين 3 توم لو عندك صحيح يفضل، فصين 3 وقطعه زبده صغنونه قوي، ما تكتريش لان احنا هنحط تاني، هنعمل حاجه تاني بس مش عايزه اسبق الاحداث، حاجه فيها برضو توم وزبده. بس هنديله الاول تشويحه كده بسيطه حوالي 5 دقايق. وكمان هنزل بقى الملح والفلفل والكمون. ده ملح فلفل وكمون طبعا عارفين، وانا قلت لكم قبل كده ان انا بحط ملح على الملح الابيض، بحط عليه فلفل اسود وبيبقى عندي ملح بفلفل، وعندي برضو ملح بحط عليه كمون بيبقى ملح بكمون. فانا عندي هنا الملح بفلفل، احط شويه كده اللي هما الكميه اللي انا محتاجاها في الاكله دي اهو، بس كده. وزي ما قلت لكم بقى هدي تشويحه كده 5 دقايق او 7 دقايق، يتشربوا بقى كلهم من بعض، الزبده تسيح مع البصل مع الطماطم. عايزه اقول لكم الريحه مجرد بس ان هو سخن والله الريحه والثوم عاملين ريحه جميله جدا اهو. خلاص انا شوحتها كده حوالي 5 دقايق على نار متوسطه، وزي ما انتم شايفين بصوا كل حاجه ابتدت شويه تدخل على سوا. البصله ابتدت تتفكك من بعضها اهي، الطماطم شويه نزلت الفايده اللي فيها، والجزر برضو. عايزه اقول لكم طعمها، انا دقت فولايه يعني طبعا الفوله قاعده بقالها في الميه بقالها كام يوم، فما بتاخدش وقت في السوا. طعمها جميل جدا، والريحه اللي طالعه منها يعني الناس اللي مش بيحبوا الفول ده انا متاكده مفيش حد ما بيحبوش، هيعجبهم قوي الفول بالطريقه الجميله دي اهو. قلبتهم كده 5 دقايق، هنزل بقى عليهم بالميه بتاعتي. بسم الله.
حوالي 10-12 دقيقة مش اكتر هيكون استوى ومش عايزينه يتهري، مش عايزين الفولة تتهري، الفولة كده تبقى صاحية لما نيجي ناكلها نحس بيها. عايزه اقول لكم بقى ان الشوربة دي احلى من اي شوربة فول نابت دقتيها في حياتك بالطريقة الجميلة دي. الفول النابت بيحب الكمون، فانا طبعا حطيت في الاول ملح فلفل وملح بكمون، بس يعني انا هزود كمون بس من غير ملح ولا اي حاجه. كمون انا طحناه بيديها طعم حلو جدا وريحه حلوه قوي الكمون. خلاص ياخد بقى غلوه، انا معليه عليه النار، هياخد غلوه واوطي عليه النار على نار متوسطه من 10 ل 12 دقيقه مش اكتر، ونشوفه ان شاء الله بعد ما يستوي معانا، ويبقى كده الفول خلاص خلص معانا. الفول ابتدى يغلي معانا اهو، هسيبه بقى 12 دقيقه واوطي عليه على نار متوسطه كده، ونرجع بعد 12 دقيقه كده بالظبط ونشوف السوا بقى عامل ازاي. خلاص الفول بتاعنا داخل على سوا، قدامه بتاع 3 دقايق و4 دقايق بالكتير. اخر حاجه هنعملها له بقى اللي هي تقليه الثوم، طشه زي بتاعه الملوخيه بالظبط. دي حته زبده صغنونه قوي والثوم مفروم. احنا برضو ما حطيناش في الاول ثوم كتير علشان نعمل حساب الثوم ده. التومه خلاص ابتدت تصفر معانا اهي زي ما انتم شايفين، بس اخد الاسباتيولا افضل عشان نجيب الجناب. اهو وبعدين بسم الله هننزل بالطشه بتاعتنا بسم الله الرحمن الرحيم على الفول. والله يا جماعه لو اقول لكم الريحه عامله ازاي مش هتصدقوا. الحاجات الاول اللي كانت محطوطه كانت عامله ريحه جميله جدا، طماطم مع الجزر التشويحه، وفي نفس الوقت الطشه اللي احنا عملناها بتاعت التوم دي حاجه بقى بصراحه مش قادره اقول لكم، الريحه طالعه خطيره. غلوه وخلاص هيكون الفول استوى معانا. وخلاص كده يا جماعه الفول معانا بقى جاهز، مخدش وقت خالص في تنبيته ولا في عمايله، وطعمه جميل جدا جدا جدا. تعالوا بس كده نشوف استوى ولا لا، نشوف شكله معانا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم، ده شكل الفول اهو. طبعا هيبقى سخن بس انا حابه اوريكم شكل الفوله. بصوا سخنه جدا اهي الفوله اهي، هي سخنه جدا. بصوا الفوله اهي استوت خالص، انا مش قادره امسكها يعني اهي باينه اهي اهي. انا مش عايزاها تستوي اكتر من كده. بسم الله. طعمها مسكر لان زي ما قلت لكم الفوله الودنه ما اتغذتش على الفوله، فالفوله لسه زي ما هي بخيرها وما سويناهوش قوي عشان ما يتهريش مننا. وخدوا بالكم ما تعمليش كميه كتيره، تعملي على القد، لان الفول ده انتوا شايفين الشوربه بصوا خفيفه وجميله ازاي. دي تاني يوم لو عملتي كميه كتيره تاني يوم هتلاقي الفول بيرخي نشا، وتلاقي الميه دي بقت تقيله معاكي قوي. احنا مش عايزين كده طبعا، احنا عايزين شوربه خفيفه زي ما انتوا شايفين كده. يلا بقى نغرف ونشوف هنعمل جنبيه ايه. طبعا المفروض الاكله دي انا في الغالب بعمل جنبيها رز بتاع السمك، رز ببصل. وناس كتير قوي بيحبوا ياكلوها بالعيش، ينشفوا عيش في الفرن كده وياكلوها بيه زي ما تحبي. عايزه تاكليها بتاكلي الفول بالعيش وتشربي الشوربه كده يمشي. عايزه تعملي زي رز ببصل بتاع السمك يمشي وبيبقى جميل جدا. لكن انا النهارده هكتفي بان اشربها كده بس شوربه. بسم الله الرحمن الرحيم. شوربه بس كده من غير عيش ولا رز، لاني بحاول انزل في وزني شويه، فهكتفي بالطبق كده كطبق شوربه بس وفول. وطبعا عصره الليمونه
دي بتدي طعم جميل جدا الفول. اهو. وده كان الفول بتاعنا النهارده. مش قادره اقول لكم انا اشرب معلقه كده. خد الجميل الفول بالليمون. انتوا اكيد يعني اللي مش عارف طعمه اكيد حاسس بيه. جميل جدا. تقعدي بقى تتسلي على الفول كده لو زي بتعملي مثلا رجيم. انما لو عادي اعملي جنبيه رز بالبصل اللي هو رز السمك العادي، او اعملي عيش ناشف نشفيه في الفرن وكلي بيه، بيبقى جميل في كلتا الحالات. ان شاء الله الوصفه دي تكون سهله. بدأنا التنبيت لحد ما عملناه مع بعض، ويا رب يكون الفيديو كده دايما اقول لكم الفيديوهات طويله، بس معلش يعني احنا نبتنا وسوينا، فانا اسفه جدا اذا كان الفيديو طول شويه، لكن يا رب تكونوا استفدتوا منه. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.